السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول حاجة كنبداو بها هو الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. متابعينا الكرام، متابعاتنا الكريمات، نتمنى تكونوا في تمام الصحة والعافية. عدنا إليكم من جديد بعروض بيم الوطنية ليوم الجمعة 12 ماي 2023، جمعة هذا الأسبوع. غادي يكونوا هاد العروض في جميع محلات بيم. غادي نبداو على بركة الله بأول منتوج اللي هو الواقي ديال السرير ديال ال matelas، واحد ال face فيه 100% قطن و face PVC بحال البلاستيك، ماشي بلاستيك ولكن غير باش نوضح لكم، ما كيخليش التسرب ديال السوائل باش كيحافظ لكم على السرير ديالكم. القياس ديالو فيه 90 على 190 سنتيم. بالنسبة للجناب فيه إلاستيك، 4 ديال الإلاستيك في الجناب. بالنسبة للون كنظن فيه لون واحد حيت ما دايرينش الألوان فيه، تمايا فيه لون واحد اللي هو الأبيض. بالنسبة للثمن ديالو كيبقى ب130 درهم، 130 درهم دايرين ليه. وكتبان ليا فكرة زوينة باش تحافظ على السرير ديالك من السوائل اللي كيطيحو فوقو، فكرة مزيانة. عندنا المنتوج الثاني اللي عبارة على غطاء سرير خاص بالأطفال، هو قطن 100%، مكون من 3 ديال القطع. غلاف ديال الخدية ديال القياس ديالو 50 على 70، والغلاف ديال ال matelas 140 على 200، والغطاء ال couvre-lit القياس ديالو 120 على 200 سنتيم. الثمن ديالو 180 درهم، 3600. فيه 4 ديال الشكيلات وألوان مختلفة، كاين هاد الشكل هكا، وكما قلت لكم هو كاملين خاصين بالأطفال. هذا الأزرق وهاد الشكل هكا. معنا المنتوج الثالث اللي هو عبارة على حقيبة تسوق بالعجلات، اللي الأبعاد ديالها عندك 94 سنتيم على 40 على 15. بالنسبة للألوان فيها 3 ديال الألوان كيف ما كتشوفو. بالنسبة للسعة ديالها كاينة فيها كتهز تقريبا 30 كيلو، ال capacité ديال الثقل اللي غادي تهز 30 كيلو، ما تفوتوهاش. وكنظن غادي تبقى معكم مدة طويلة ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للثمن ديالها 150 درهم، 3000 ريال. ومعنا كذلك بيجامة للنساء اللي 65% بوليستير و35% قطن، كتجي على شكل تيشيرت والسروال ديالو. بالنسبة للألوان فيها 3 ديال الألوان اللي كتشوفو. بالنسبة les tailles اللي كتوفر عليها كاين ال médium وال small وال large. الثمن ديالها كتبقى ب100 درهم. بالنسبة للبيجامة الرجالية اللي 100% قطن، فيها الألوان اللي فيها كيف ما كتشوفو. الثمن ديالها كيبقى 130 درهم، والقياسات اللي كاينين فيها كاين ال médium وال large وال X large. وعندنا كذلك هذا المنتوج هذا اللي متكون من 8 ديال القطع، فيهم 3 ديال القطع كبارين وجوج قراعي و5 ديال القطع صغار. كنظن 5 الصغارين ديال غيكونو ديال التوابل، و3 القراعي الكبارين غيكونو ديال السكر، اتاي، قهوة. بالنسبة للقراعي راه يمكن لك دير الزيت الرومية وزيت البلدية على حساب الاستعمالات ديالك. بالنسبة للمادة مناش مصنوعين هما من الزاج ومغلفين بال inox بالسيبورة ديالهم، اللي الثمن ديالهم كيبان ليا ب150 درهم، 150 درهم. هادو راه كانوا جاو شي واحد الوقيته وكانوا دايرين ب200 حتى 250 درهم. كنظن ان 150 درهم راه ثمن مزيان وفي المتناول. وكاين كذلك هاد جوج ديال الصحون ديال الزجاج خاصين بالفرن، كيدار فيهم les tartes ولا المهم اي حاجة. هذا الصغير فيه 27 سنتيم، اما بالنسبة للكبير فيه 30 سنتيم، هما كيجيو على الشكل دائري. بالنسبة للثمن ديالهم كيبقى ب75 درهم. وهذا اخر منتوج عندنا اللي هو عبارة على تلفاز، النوع ديالو لايف ماكس، تلفاز ذكي كيتوفر على هو smart TV 4K ultra HD، فيه جميع التطبيقات اللي كتكون في الهاتف. يمكن لكم تستافدوا من اليوتيوب، من نتفليكس، فيه TNT، wifi intégré، ما تحتاجوش لشي clé wifi ولا هذا، فيه الويفي. هذا ال télécommande ديالو كيجي على هذا الشكل هكا. بالنسبة للشكل ديالو كيبان مزيان بالنسبة للشكل ديالو. بالنسبة للدقة ديال الشاشة 3840 على 2860، كما قلت لكم 4K ultra HD. يمكن له enregistrer حتى 10000 قناة. بالنسبة للشكل ديالو في الحيط كيجي على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. وبالنسبة للثمن ديالو 4250، هي 85000 ريال. اللي فايت ليه جرب هاد النوعية ديال الشاشات لايف ماكس يعطينا الآراء ديالو ويقول لنا المميزات ويقول لنا العيوب اللي فيها. نتمنى نكون فدتكم ولو بالقليل من هاد المنتوجات ديال بيم اللي ذكرت لكم. شكرا على المتابعة، ونتمنى ما تبخلوش علينا بالاشتراك و les likes، وشكرا.